التهديدات تتصاعد مرة من روسيا ومرة من أوكرانيا. بوتين يقول إنه لن يفاوض أوكرانيا ما دام زيلينسكي رئيساً. زيلينسكي يرد أن أوكرانيا ستفاوض روسيا عند رحيل بوتين. مستشار أمريكي سابق قال إن الحل باغتيال بوتين، ورئيس أوكرانيا تعرض فعلاً لمحاولات اغتيال عدة. التهديدات تتوالى، ولدى الإدارة الأمريكية خيارات كبرى، من بينها تنفيذ عملية الاغتيال التي ستهز روسيا. من سيسقط أولاً، بوتين أم زيلينسكي؟ العالم كله يعيش الحذر من حرب نووية قادمة، والكل يريد تهدئة الوضع أكثر لتجنب صراع قد يخسر فيه الجميع. وهذا القلق والحذر يدفع الكثير من المسؤولين الغربيين للحديث مرارا، محذرين بوتين من استخدام أي سلاح نووي. مستشار الأمن القومي الأمريكي السابق جون بولتون كان دوره هذه المرة، إذ ظهر في لقاء مع راديو LBC قال فيه إن بوتين يجب أن يفهم أنه سيحاسب إذا قرر استخدام السلاح النووي. تصريح بولتون ذلك كان تقليديا وطبيعيا للغاية، لكنه أكمل وأوضح ليكشف ما قد تفعله بلاده إذا تهور بوتين. بولتون قال إن واشنطن قد تقدم على اغتيال فلاديمير بوتين إذا ما استخدم السلاح النووي، مؤكدا على قوة واشنطن بتلك الكلمات. يمكنك أن تسأل قاسم سليماني ماذا يمكن أن يحدث عندما نعتبر أن شخصا يمثل تهديدا للولايات المتحدة؟ الحديث عن اغتيال القادة الكبار بدأ منذ انطلاق الحرب الروسية الأوكرانية، فبعد يوم واحد من انطلاق الحرب قالت الحكومة البريطانية في بيان صادر عن وزارة الخارجية إن مجموعة فاغنر الروسية الخاصة كلفت بشكل رسمي باغتيال الرئيس الأوكراني فولوديمير زيلينسكي. ثم قالت صحيفة التايمز البريطانية إن 400 عنصر من المجموعة يتحركون في العاصمة الأوكرانية كييف بهدف اغتيال زيلينسكي، ومعه 23 شخصية حكومية أمر بوتين شخصيا باستهدافهم. في يونيو من ذات العام ظهرت المحاولات التي تعرض لها الرئيس الأوكراني، إذ أعلن مجلس الأمن الأوكراني أن الرئيس تعرض ل5 محاولات اغتيال منذ انطلاق الحرب، كلها كانت داخل العاصمة الأوكرانية كييف. على الجانب الآخر تعرض الرئيس الروسي هو الآخر لمحاولة اغتيال بحسب تقارير بريطانية، حيث ذكرت صحيفة ذا صن البريطانية أن بوتين تعرض في أواسط شهر سبتمبر لمحاولة اغتيال في العاصمة الروسية موسكو، لكنه نجا منها. وذكرت الصحيفة أن المحاولة تمت عبر قنبلة وسيارة إسعاف، لكنها لم تنجح في تحقيق هدفها. التقرير البريطاني رد عليه الكرملين بالنفي القاطع، مؤكدا أن بوتين لم يتعرض لأي محاولة اغتيال في تلك الفترة. لكن خبر ذا صن انتشر كالنار في الهشيم في مختلف أنحاء العالم. مجلة نيوزويك الأمريكية كان لها رأي آخر حول الاغتيالات، وخلصت إلى أن الإدارة الأمريكية قد تتجه لاغتيال بوتين في النهاية. ذكر تقرير في المجلة أن الرئيس الأمريكي جو بايدن هدد بوتين برد قاس إذا استخدم السلاح النووي ضد أوكرانيا. وأضاف التقرير أن إدارة الرئيس منقسمة حول ذلك الرد، إذ أن بايدن لا يفضل الرد النووي المباشر، ومعه الكثير من المسؤولين الذين فضلوا عدم الانجرار لحرب نووية. لكن في ذات الوقت يرى ضباط كبار في المخابرات الأمريكية أن التهديد والوعيد لبوتين أو عدم اتخاذ رد عسكري لن يردعه أبدا، وسيمنحه الفرصة لتنفيذ هجمات نووية أخرى. خلصت المجلة في النهاية إلى أن واشنطن تعد تحركا عسكريا غير مباشر يتمثل في تحريك غواصات وطائرات وقاذفات B-52 لمواجهة روسيا، لكنهم لا يضعونها تحت الأولوية في الرد على هجوم نووي محتمل.
إلا أن من بين الخيارات غير العسكرية هي تنفيذ عملية اغتيال ضد فلاديمير بوتين في الكرملين، وذلك سيمثل الرد الأقوى لواشنطن على أي تحرك نووي لروسيا. تقرير نيوزويك يعتبر الأكثر إيضاحاً على نوايا مؤكدة على اغتيال بوتين إذا تجاوز الخطوط الحمراء. ومن جانب آخر تشير التحركات الروسية منذ بداية الحرب وحتى اليوم إلى نوايا حقيقية منهم لاغتيال الرئيس الأوكراني بأي طريقة. وما بين تلك الروايات والتصريحات والتهديدات تبقى المعادلة على الأرض، ويبقى احتمال سقوط أحد الرئيسين في عملية اغتيال محكمة وارداً، لكن لا يعرف من سيسقط أولاً، بوتين أم زيلينسكي.